شكرا. انا ما بدي فطور. صير يا ابن حلال. انا اختار عليك صحن كبير ما عندي. مو اثيوبي انا. شلون تحب السبايسي؟ هاوينا مش مركز كذا. والله سبايسي. يلا قروشني. قرشة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم مجاهد الضيف. اليوم إن شاء الله بنبدأ سلسلة جديدة. اليوم بنبدأ سلسلة جديدة. أنا ضحكت علشان راشد طلع علي طلة. راح أبدأ سلسلة لأن الفيديوهات حقاتي بدأت تخلص. تورطت الحين وما اقدر اسافر، فوش بسوي؟ ان شاء الله ببدا في سلسله جديده. هالسلسله هذه راح اجرب اكلات مختلفه كل يوم وراح انزلها في القناه. دامنا رمضان والحين حنا في الحجر وانا ما اقدر اطلع ولا اقدر اروح او اجي، لازم اطلب. فطلبت اليوم اكل اثيوبي. راح نجرب اكل اثيوبي، من زمان انا ما اكلت اكل اثيوبي، وانا عندي 40% من المتابعين عندي في القناه من اثيوبيا، فقلت لازم اجرب اكل اثيوبي. والشباب عندك اخينا راشد ما قد جرب اكل اثيوبي بعد قبل. ما قد جربت. ما جربت ابدا اكل اثيوبي، ولكن اليوم نجرب. هذا ان شاء الله يكون لذيذ، يعني على كلامك اللي قلته انه لذيذ. انا احبه صراحه، بس ان شاء الله يا رب. ايه وش قاعد تسوي كل هذا بناكل؟ مو كثير؟ بنحط مال اثيوبي بنسخنه بعد. طيب مايكرويف هذا صح؟ اي ما في مشكله. الحين اكيد الناس يتساءلون يقولون ما دامكم انتم طالبين اكل اثيوبي وشو اللي قاعد تغرف هذا؟ هذا فطور، ولكن اكل اثيوبيا مرحله العشاء اللي قبل، يعني قبل السحور وقبل بعد الفطور. هذه نقنقه بس تصويره قبل ما يجي الاكل الصدقي. هذا انا سويته طبعا. تسلم يدينك يا حبيبي. حاضرين. راح نجرب اليوم اكل اثيوبي بحت هنا في ابو ظبي، وبخلي راشد يجرب الاكل الاثيوبي لاول مره في حياته. بحاول اكثر من هذا، انا ما اعرف شو من صدمات راح تجيني في المستقبل، ولكن امشي تم يراويني فيديو عن الاكل، تم يبدا حوالي، فاتوقع انه ان شاء الله يكون لذيذ. هذا حقي. هذا حقك انت ولا هذا حقي؟ لا هذا حقي. هذا حقي. انا صغير، حجمي صغير، هذا هو. واجد يا اخي ذا، والله واجد. عشان تتغدى. طيب شكرا. انا ما بدي فطور. الله يعطيك. فطور. فلوس مسكين. شكرا. توزيع عليها او على صحن كبير؟ والله لازم والله. صحن كبير ما في. صحن عادي. افرش صناف يا اخوي. خذ الصحن. صير يا ابن حلال. انا اختار عليك صحن كبير ما عندي. مو اثيوبي انا. بس صحن هذا بس هذا في واحد ثاني تبغى لسه. جب عاد انا ما اعرف الاكل هذا يفرشون. هذا يفرشونه في الصحن يلا بعدين تحط عليه. انت فرش انا اصور. احنا ما عندنا صحن كبير، فراح نحط بنسوي امبروفايزيشن. هذه فكره جاسم. بنحط طسماط. نقلبه جيدا. نحط طسماط ونحط فوق ايش؟ قليل من الملح. نحط فوق قصير. افرش انت يا اخي ما دام اول تجربه لك. انت يا ابني اطلع في قناتك وانا اجرب الاكل وافرش واكل كل شيء انت الكل في الكل يا رشود. وش فيك؟ هذاك نحطه نفرشه هنا فوق القصدير. هذا خبز اسمه انجيرا. في عندنا ظاهر وايت انجيرا وبراون انجيرا. وايت براون كلنا نفس اللون. هذا وايت هذا براون. زين افتح اي واحد. افتح الوايت. هذا الوايت زين، مش هذا. لا هذا وايت هذا براون. صح. انت تشوفون اي واحد وايت. مو مشكله صفي النفس. يا رجال افتح اي واحد. صفي النية بتطلع لك براون. لا تاكل حاف كذا، ما راح يعجبك طعمه. ممكن نكنسل الحلقه. يا حامض يا اخي. طيب هو حامض ايه؟ خالي يمكن طعمه خايس. انت تفرش هذا هنا وبعدين تحط فوقه الاكل، فهمت علي؟ هذا الحين افرشه. كان ودي اني اساعدك بس خلنا اساعدك يا رجال. عطني اساعدك انت وروح ساعده.
طيب احنا نسوي زي كذا، نفرش هذه على الارضيه يعني زي كذا، فهمت؟ معليش هو ما انفرش مره حلوه، المفروض ينفرش احلى من كذا، بس وش نسوي؟ قاعد تقطع الحوض. يلا معلش. خلينا نجيب ملعقه. كيف ملعقه؟ مع ناكل ملعقه هذا كيف؟ بنصب بالملعقه. اخاف يصب على الارض يا اخي. حط قصير لا تحت. لا زين. حط على اساس. طيب اول واحد نفتح. دقيقة هذا شو اسمه؟ هذا اسمه انجيرا. هذا نفس الخبز يعني. اي بس يصلحونه مو من الدقيق، من شيء اسمه تف ما ادري وش اسمه بالعربي. احد يعرف ايش معنى تف؟ زين وياكلونه كيف؟ هذا شو الحين؟ بنحط الحين ناخذ واحد من الصوصات ونحط هذه الصوصات هنا، زين نحط 3 انواع، نقطع الانجيرا وناكل، نشوف نفتح اول واحد. انا يعني ما اكل اي شيء، اذا ما عجبني راح اكل، ما عجبني ما حد يزعل. اول واحد. اوكي هذا شيرو. هذا زي الفول يسوونه من الحمص. اوكي. انت تحب القلابه؟ كذا كنت قلابه صح؟ ايوه. نفس الشيء تقريبا. والله ريحته سبايسي ولا هو ما يكون سبايسي؟ الا اكله سبايسي. زين بس شلون انا اكل سبايسي؟ أوكي. طيب باكل معك انا مو بحالك. انا حسب حقي بس. طيب لا جد بخليك تاكل بس شويه يعني لا تكثر. طيب انت قلت لي ما قلت لي. طيب زين الشيء الثاني شو بعد؟ كيفك مع الاكل السبايسي؟ انا اوكي مع سبايسي بس مو سبايسي. يعني تاكل اكل هندي عادي؟ عادي. اي نفس الشيء. شوف انا مو خايف من هذا اكثر من ما اني انا خايف من الخبزه هذه. نفتح الطبق الثاني. اوكي الطبق الثاني يا طويل العمر. اوكي هذا اسمه تبس. شو اسمه؟ تبس هذا لحم. اللحم اللي يجيك يا طويل العمر مع الصوص الاحمر هذا بالبهارات. تبس هنا. يلا حتى الان الاشكال اللي طلعت لي زينه وريحتها يعني جيده. الريحه اوكي. ريحتها كويسه. ريحته ممتازه بس انا خايف من هذا. اروح وارجع اقول لك انا خايف من هذا. سؤال، هذه الاشياء تنأكل بالملعقه ولا لازم مع هذا؟ يعني في حاله انه ما عجبني، يعني انا اخاف انه ما يعجبني. طيب نروح للثالث. اوكي في شيء اللي عندك ايه؟ الثالث يا طويل العمر هذا لونه يخوف. انه زي الصوص هذا. شوف له مكان هني. ايه بنحطه هناك. طيب هذا الثالث هذا اسمه دوروت. خلاص هذا دجاج مع بيض. انت تحب البيض؟ يعني انا ما احب البيض صراحه. حتى انا ما بروقينه. هذا هذا بيض؟ دجاج. اوكي. فما راح احط بيض لاني ما احب البيض. اوكي تعجبني. هذه اكلات ياكلونها على العشاء الغداء ولا على الريوق؟ لا الغداء ياكلونها على الغداء والعشاء. طيب يا طويل العمر خلينا نبدا نجرب. زين راوني كيف ياكلونها على اساس اني اعرف الطريقه الصح؟ بوريك باكل قدامك واحده، اوكي وبعدين ابغاك تاكلها. طيب يا حبيبي شوف عشان تاكل تاخذ الانجيرا اللي هو الخبز خلاص، تاخذ مثلا زي كذا خلاص زي الخبز. كيف طعم؟ انت جربته من قبل طعمه لذيذ؟ لا لذيذ. ايوه مو قلنا تلفاكم سالت يا جماعه؟ انا اسف. سوري يا مخرج. ممكن نصور؟ يا الله يخربون التصوير ذا. كثر الصوص عشان الطعم هذا ما يطلع اذا ما كنت تحب الطعم. كثرنا بعدين كثرنا. بسم الله اول لقمه هذه ان شاء الله تكون مو اخر لقمه. وجهه مقلوب انقلب يا اخي. هو ممتاز هذا حلو بس لكن هذا يبغالك تعود عليه. يا اخي هذا ذي حموضه. ايه هذا مش خبز صح؟ مش خبز زين في حموضه. هو هذا نفس حق السودانيين اللي وش يسمونه؟ كسره صح؟ نفس الكسره في حموضه بالضبط. في حموضه لان لازم يتخمر، فهذا يكون زي الكسره. وفي اكله في جنوب السعوديه اسمها اللحوح. اوكي اللحوح معروف. هذا نفس هذا. زين الحين انا عجبني صراحه هذا لذيذ. اوكي حلو والله لذيذ بس هذا حتى السبايسي اللي فيه جميل. جميل. طيب ممتاز. هذا بتتعود عليه مع الوقت. انا ما في احد تجرب الاكل الاثيوبي الا بعدين قال انه كويس. يلا الحين نجرب الثاني اللي هو تبس. كثر اللحم. كثر يا حبيبي. طبعا اخذت هذه كثير انا اصغر. صدر هذا تبس. اوكي اللي هو لحم. شوف تعال يا سلام. وين تروح هذه؟ تعرف وين تروح؟ حلو. والله حلو. بس ارجع واقول لك ان هذه الاجزاء لو اكلتها مع خبز عادي تطلع لذيذه. يعني الحين الطعم مال هذا الشيء
مو كثير، بس والله هذه الاشياء مع الخبز اتوقع انها تطلع خرافيه. الحين وش سر الطعم هذا الغريب اللي يكون في الاكلات هذه؟ السر يا طويل العمر هم يحطون شيء اسمه بربري او البربريه بالعربي يسمونه. البربري هذا عباره عن 23 بهارات يجمعونها في بودره، يطحنونها وتصير بودره ويحطونها في كل الاكلات. عجيب. ايوه. هذه عجبك؟ انا حتى الان هذه التوب عندي. ممنوع نطلع، ممنوع خلاص. زعلتوني. بنجرب الطبق الثالث الحين اللي هو اسمه دروت. دروت هذا عباره عن دجاج مع صلصه. دروت يطول مره علشان ينطبخ لانهم يحطونه في البهارات لمده 12 13 ساعه بعدين يطبخونه. عجيب. يلا بسم الله. شوف لاحظ ان كل ما تصبر صغيره. كل لقمه ثانيه قاعد تصبر. خلينا ناخذ من الدجاج. وخذ الصوص حقه شوي يمكن احر من هذول. ها عادي السبايسي عادي. اهم شيء شيء يغطي على طعم الخبزه هذه. يلا كل الحين لو مكست ممكن تصير. مكس. راوينا شوف مكس كذا. والله سبايسي. والله؟ شوي يحطها هي اخر شيء. قلت لك حار. والله سبايسي. قلت لك انتبه بس قبل. لذيذة. حلو طعم عجبك؟ والله لذيذة. هذا يكون حار. والله حار. والله في الدرجه ذي. انا اخذت صوص وايد. بجرب معك اصبر. خاف انك تبالغ بس. لا والله حار. والله يعني انا مو متعود على السبايسي كثير، يعني احب السبايسي بس ما اتعود عليه كثير. اي حار. احر من ذولا. بس انا برجع اكل من هذا الشيء الجميل. عجبك هذا؟ والله لذيذ. ترى ذاك بعد حلو بس اصبر عليه شوي يعني تشتاق بعد شوي. نمكس انا اشوف هذا لذيذ صراحه. طيب وش هذا رايك؟ اكثر واحد. وش رايك تمكس اللحم مع الشيرو اللي هو الفول هذا؟ والله انا اخاف هذا بعدين بطني يستوي خلاط. بنحط بعدين عندنا الصحون تحت. اوه هذه. ان انا مسكر عيني وانت تاكدني. يلا زين. بطلع لها هاي. لقم لي صورة. لا خلها فيديو وخذها من الفيديو. ما يطلع دقيقه يا اخي يطلع مهزوز زي هذيك اللي هناك على اليسار. بالعكس اوكي شوف الباقيين كلهم ترى ناخذهم من كذي. اوكي هاتها. هذه المفروض نصورها زي كذا. جس وات. جس وات انت. والله لا جد والله طلعت لي في فكره في بالي. الحين يا راشد اوكي في اثيوبيا عندهم تراديشن اسمه غورشا. شو اسمه؟ غورشا هذا اذا كان واحد اثنين اخويا قاعدين مع بعض واذا كنت انت تحب خويك توكله بيدك لقمه وهذا اللقمه تسمى غورشا. زين بس اسمع بس. ضبطني بالصوص زياده ها. الله يخليك. غورشا ها صغيره. ايوه غورشا يلا قرشني. اللحم ومع يلا قروشني. غورشا. الله انت تحط لها فلفل وايد. والله كمود. على فكره والله الميكس هذا حلو. اي الميكس هذا يسمى بوننزا شيرو اللي هو لحم مع شيرو. ليش راح تنقص علينا في الاسامي؟ عشان ما حد عارف اسامي قد تقول اي شيء؟ يا مخرج. انا ابن الماكل. عجبك ولا ما عجبك؟ والله شوف انا قلت لك لذيذ ولكن هذا طعمه مزعج. هذا زي الكوفي في البدايه اول ما بديت كوفي ما كنت تحبه صح؟ ولا ما تحب أنا ما الكوفي؟ نفس السوشي. نفس السوشي اول ما تاكله تكرهه بس بعدين مع الوقت تبدا تحبه وتشتاق. نفس الشيء هذا. خلصها. ها؟ خلصها. انا الدجاج حرام يلا. ممتاز. والله ممتاز. في نهايه الحلقه هذه كانت تجربه جديده بالنسبه لي صراحه. بالنسبه لراشد. اول مره راشد يجرب الاكل الاثيوبي. يعني انا اقيم الاكل الوجبات هذه الثلاثه صراحه اعطيها يمكن 7.5 8 ولكن يوم تاكلها مع هذه تكون اقل صراحه. انا لاني ما تعود على طعمها. بالضبط الانجيرا راح تتعود عليها مع الوقت يعني ممكن يبغى لك شويه وقت عشان تتعود عليه بس الاكل الاثيوبي واحد من افضل الكوزينز الموجوده لا في افريقيا. لذيذ جدا صراحه. اي فعلا. في نهايه الفيديو لا نوصيكم اشتراك في القناه وراح احط قناه راشد في الديسكربشن. دليفري ما في؟ ما بتحطني انا؟ عشان مطعم.
اشتركوا في القناه وزوروا قناه راشد واشتركوا فيه، ونشوفكم على خير ان شاء الله في فيديو قادم. السلام. السلام عليكم. مع السلامه. مع مع السلامه. السلام. تعال كذا. بيجربه الله يجرب هذا بيموت على الاشياء هذه اصلا. على ايش؟ لا يحب التغميس. اتشار ايوه ايه ريحته اتشار. هذا يطبع بالايد ما يروح. الحين ديتور بحط لكم على ذيكم. يبغى له 48 ساعه عشان يروح. شفت الاكل الهندي اذا اكلت؟ ايه ثقيل يا يا عيني عليك لما تكون رب منزل. وانت خذك لوزات من هالكاميرا. اوكي. كنت تحط له فلفل وايد. والله كان ودي. اهلا نكست. اللقطه اللي تاخذها هذا مو بالي يعني يرضيك كذي يتمسخرون عليه وانت قاعد هني تاكل. انا بخلص الاكل وبعدين خلنا اخلص الاكل الاثيوبي بعدين اوريكم. قفل المويه ذاك علشان الصوت. لا ما راح اصوره. كثير بس القمه. لكن ما تبين طاوله. القمه. هذا لا خذ صوره بعدين بوريك الفرق شلون، عشان وقت الفوتوشوب ترى يفرق مره. انك شرير. وش هو الحال؟ جرب بس. لا قاعد اشوف شو بيطلع. يلا شيل تغطي. شيله تحت لان عادي ما في مشكله، صور كم واحده وانا اختار. فكي عورني. يلا 1 2 3. طيب الحين يا راشد اوكي